أسعد الله أيامكم بكل خير وحياكم الله. معاكم زينب الصلاة، أخصائية اجتماعية وباحثة في المجال النفسي. اليوم راح أستكمل سلسلة العادات السلوكية ودلالتها في الصحة النفسية الاجتماعية. بدأنا في العادات المرتبطة بنفس الحياة. اليوم راح نستكمل إن شاء الله ونتكلم عن الشخير. كل شخص يتمدد في فراشه طوال الليل بدون ما يغمض جفنه. ليش؟ لأن شريك حياته يشاخ بدون ما ينقطع نفسه، يعرف تماما مدى التعب اللي يحصله والضجر والإزعاج اللي يتسبب فيه الشخير. لما نعرف أن 45% من البالغين يشاخروا أثناء النوم، لازم نعرف أن النسبة الغالبة من هذه 45 هم الرجال، يفوقوا بدرجة كبيرة على النساء. ليش في هذه العادة؟ لأن على ضوء الأسباب الانفعالية للشخير راح نخليكم تتعرفوا وتتوصلوا بأنفسكم للاستنتاجات الخاصة بالتحليل النفسي فيما وراء العادة السلوكية للشخير. الضجة اللي يحدثها شريك الحياة وهو قريب منك في سريرك، طيب ما تشجع واجد على الحميمية بين الزوجين، وتتسبب هذه الفعلة البسيطة نسبيا بكثير من المشاكل، والعديد من الزيجات تطرد الزوج طيب من الفراش الزوجي لهذا السبب. نعرف على الأسباب اللي تتسبب، يعني الأسباب العضوية اللي تصير وياك لما تشخر. أوكي، يحدث الشخير عندما تهتز الأنسجة والحنك الطري التي تبطن المجاري الهوائية، ويرجع اللسان طيب أيضا إلى داخل المجرى الهوائي فيضيقه أو يسده. هذا الأمر يؤدي إلى دفع الهواء عبر ممر أضيق وبسرعة أكبر، الأمر الذي يسبب اهتزاز، وكل ما يؤثر سلبا في وزن الحنك أو توتره أو حجمه يؤثر أيضا في الشخير. أيضا زيادة الوزن تخلق استعداد إلى الشخير، لأن الشحم اللي يتراكم حوالي الحنك يتسبب بالضغط ويعدل في وزنه. ثانيا شرب الكحول. ثالثا الأدوية اللي تنوم. رابعا عندنا الإصابة بالزكام. خامسا التدخين. سادسا التقدم في السن. سابعا التهاب الجيوب الأنفية. ثامنا ارتداد الحمض من المعدة. تسعة العوامل الهرمونية، وكلها أسباب ممكن تتسبب لك بالشخير. ما هو الشيء اللي ما وراء هذه الحالة النفسية، الحالة السلوكية الصحية من الشخير؟ وش الوضع النفسي اللي يعاني منه الشخص اللي شاخر؟ احنا قبل كذي وضحنا وشو مثلا الأسباب ما وراء التهاب الجيوب الأنفية. احنا في مقطع قبل كذي تكلمنا عن علاقة الاستنشاق من الأنف طيب بالمبدأ الذكوري، وبكيفية استيعاب الإنسان إلى العالم من حواليه. شرحناها بالتفصيل، خلينا نربط هذه في هذه وراح تتضح الصورة أكثر. لما يكون جسمنا في شيء يسد المجرى الهوائي ويعيق الاستنشاق طيب، فهذه دلالة على أن احنا غير منفتحين كليا على استنشاق تجارب الحياة، ولا سيما تلك المتعلقة بالمسائل والمشاكل الذكورية. لا نريد استيعاب ما يحدث، ونفضل مقاومة العيش والتمتع بالحياة. يحدث الشخير في فترة الليل فيما نحن نيام، وهذا يشير إلى أن هذا الانسداد ردة فعل مخربة حاصلة في اللاوعي، ما يحدث في اللاوعي. ولكن في الوعي يظهر أنه متقبل للحياة، يظهر أنه منفتح على التغيير طيب، وما عنده أي إشكالية فيه. طيب يشخر على نحو غير متساوي، وممكن أن في بعض الحالات لا قدر الله يشتد الشخير إلى درجة انقطاع النفس. انقطاع النفس يعني هذه الحالة وصلت إلى عدم تقبل الحياة، إلى عدم القدرة على الاستمتاع باللحظة اللي هو عايش فيها. انقطاع النفس
للأسف المؤدي للوفاة، هذه دلالة أن هذا الإنسان مستعد يموت ولا يواجه المشكلة اللي هو خايف منها، تمام، ولا هو قاعد يواجه الحياة اللي هو اختارها، أو يعني زي مشكلة العريس اللي توفى من خلال انقطاع النفس في الليلة اللي تسبق يوم أو ليلة زواجه. هذه غالبا تحصل عندهم انقطاع النفس المفاجئ. ليش؟ وش فيه مفاجئ؟ وممكن هو شاخر لو تلاحظه يعني. فالأمر يزداد صعوبة في التعامل معاه كل ما الشخص تقدم بالعمر، أوكي؟ وازدياد الشخير مع التقدم في العمر أيضا زي المدخن اللي قاعد يخلق ستارة، نقدر نقول ستارة بينه وبين ذاته، زين، ويحب إنه ما يظهر اللي قاعد يصير عليه، هو عنده محاولة تدخين وبعد فوق ده كله يشاخر. يا أخي خف على نفسك بتموت. أما اللي يصير عنده الشخير بسبب ارتجاع حمض المعدة، هذا عنده مشاكل في هضم الأمور. يعني قلنا أصعب شيء إنه يتعالج لما أنت تتقدم في العمر، بس مو مستحيل إذا عندك القابلية، قلبك شباب يمشي الوضع وياك. اللي أعظم شيء لما تكون مدخن وتشاخر، لما يكون بسبب ارتجاع حمض المعدة، فهذا دلالة إن عندك أمور لم تهضم بعد. يعني في أفكار، في مواقف، في شيء ما أنت مو قادر تبلع الفكرة أو تهضمها. طيب، فبالتالي تطلع عندك حالة الشخير، ويقولوا لك إن هي بسبب ارتجاع المعدة أو ارتجاع الحمض مال المعدة. وممكن يكون هذا الشيء جديد، غالبا هذا الشيء اللي مو متقبلينه شيء جديد عليك. أما اللي يشاخر بسبب زيادة الوزن، هذا غالبا قاعد يحافظ على وضع ما يبغى يتغير، يبغى يخليه راكد زي ما هو. فبالتالي زيادة الوزن هذه دلالتها لما ترتبط بالشخير إنه عنده وضع ما يبغى ستيبل، يبغى مستقر، ما يبغى يتغير. أيضا عندنا لما يكون الشخير بسبب الإفراط في شرب الكحول، فهذا يشير إلى أنهم ما يبغوا يشوفوا العالم على حقيقته. الكحول والمشروبات الروحية، من اسمها روحية، الشخص ما يبغى يعيش الواقع اللي هو فيه. إلى ذلك المدمن على المشروبات الكحولية عنده أمور في عالمه أو في داخله ما يبغى أن أحد ينفذ إليها. طيب، وإذا ارتبط الشخير أيضا المشروبات الكحولية، دلالة على أن هذا الشخص زي ما قلنا مش منفتح على العالم الحقيقي اللي قاعد يعيشه، إنما منفتح ممكن على عالم آخر يرغب إنه هو يعيشه، عالم في خياله هو أو في الصورة اللي هو حاطنها لنفسه. أما اللي تجي حالة الشخير بسبب الزكام زي ما عرفنا من قبل أو شرحنا، اللي هي حالة الانسداد الأنفي. طيب، أو السيلان الأنفي. الشخير إذا ارتبط بالزكام فهو دلالة على أن هذا الإنسان يدخل يعني في داخله، في أعماقه، يصنع إليه عالم خاص فيه علشان يقدر يوزن مرحلة التغيير. غالبا الشخير مع الزكام هي مرحلة مؤقتة ما تدوم دائما، فغالبا هي مقاومة مؤقتة إلين ما يشوف لنفسه حل على قولتهم. تمام؟ طيب، لما تكون حالة الشخير بصوت نغمات، صوت الشخير الأجش اللي ممكن يصير كأنه زمجرة أو كأنه هدير. طيب، الشخير يدل هني على وجود مشاعر غضب. الغضب إما من نفسه، هذا الشخص إما غاضب من نفسه لأنه مو قادر يتغير، طيب، أو من الآخرين اللي يعتبر أنهم قاعدين يحاولوا يعيقوا عملية التغيير في داخلنا. أوكي؟ وينذر أيضا أن الشخص اللي يشاركك
هذا السرير أن لا تقرب مني، لا تحاول تغيرني. وهذه ممكن تصير أكثر شيء مع المدخنين، مع متعاطين المخدرات، مع المدمنين على الكحوليات، وأيضا حالات أيضا تحصل إلى الأشخاص اللي يواجهوا ناس حوالينهم أو أشخاص حواليهم قاعدين يأمروهم أو يطلبوا منهم إنهم يوقفوا العادة الإدمانية اللي هم عليها. تحصل أيضا عندهم حالة الشخير بصوت ممكن إنه يخوف، ممكن إنه يروع، ما تبغى تتقرب منه. ليش؟ لأن أنت أصلا ممكن طلبت منه طلب هو ما يبغى يغيره، أو غير مستعد لأنه يغيره في الوقت اللي أنت طلبت فيه، فتحدث عنده هذه الحالة أثناء النوم على أساس لا تقربي، قص ولا كلمة. وأخيرا وليس آخرا، في عدة طرق جسدية ممكن تساعدك أنك تتخلص من حالة الشخير. في المخدات الخاصة، في صفائح الأسنان، في رذاذات، في مقويات، في الضمادات اللاصقة، في الأساور الاهتزازية، فيه بعد الحالات المتطرفة جدا الحل إليها هي الجراحة. طيب، لكن وش اللي لازم تفحصه؟ اللي لازم تفحصه هو وين أنت تحتاج تتغير، وش هو المكان اللي أنت خايف تتغير منه. أوكي، وش هو الوضع اللي قاعد تواجهه وأنت مو متقبل إن أنت تواجهه. وش هو الشيء اللي قاعد يعيقك ويمنعك إنك تتغير. ابحث واعرف وش هو الجانب اللي في حياتك صاير راكد أو صاير يحتاج تجديد. طيب، ومن هنا ابدأ انطلق. تقدر تبدأ بالطرق البسيطة، مثلا تغيير الطريق اللي دائما تسلكه إلى العمل، غيره. هذه واحدة من الطرق اللي تساعدك، بدل مثلا ما كل مرة تستعمل إيدك اليمين فتفتح الباب، استخدم اليسار. يعني نوع، دخل التجديد في حياتك. أوكي، حتى في الأمور اللي أنت تشوفها تافهة، لا، دخل التجديد وبتشوف كيف هذا يعيد التوازن لك لحياتك. بالإضافة إلى أنك لازم تشوف الشيء اللي كنت تبغى تحققه من زمان وما حققته، ما كان عندك الوقت أنك تحققه، فهذا وقتك الآن. فكر فيه واشتغل عليه واستمتع فيه. خلصنا موضوع الشخير هذا اليوم. إن شاء الله أني غطيت كل الجوانب اللي تتعلق فيه، وإن شاء الله أن أنتون استمتعتوا في فهم محيطكم، فهم اللي حواليكم، وإن شاء الله أن هذه المعلومات تستخدموها في مساعدة أنفسكم، مساعدة اللي حواليكم. ولكن المعلومة سلاح، المعرفة سلاح، لا تستخدمه ضدك، لا تستخدمه عليك، استخدمه انك تساعد نفسك. لو كان عندك شخص في حياتك مصاب بهذه الحالات اللي ذكرناها واللي تطرقنا لها، حاول ان انت تتقبله كما هو عليه، حاول ان انت تساعده بطرق غير مباشرة، لا تفرض نفسك بزيادة عليه. ما حد يتغير غصبا عنه، التغيير يبدأ منك، يبدأ من ذات الشخص. وشكرا لاستماعكم، إلى اللقاء إن شاء الله في مقطع